Destiny, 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 destiny. السلام عليكم. وعليكم السلام سي سيف. مرحبا. مرحبا بك. تشكيله كبرت. تشكيله زدت كبرت كالعاده، احنا مرة ثلاثة برلينجو، مرة على زوز auditeurs مع quoi des followers، ولا هكا ديما نكثروا في الواحد. علاش؟ خاطر هنا l'aspect هو شنو هي ال communauté. Voilà. C'est ça ce qui est important. La communauté s'agrandit. Voilà، مرحبا سي علي. عايشك. Voilà، خليهم Merci. عندهم. Voilà، سي محمد، vas-y، قدموا رواحكم. Donc بدا انت، بديت. علي اللزام، fan petrolhead، تنجم تقول تونسي. برشا تو ولاو في تونس، comme الانترنت وال culture ويوتيوب، وبرشا عباد ولات مغرومه، وكاو fan من Actu Auto انا معناها. يعطيك الصحه، اي. محمد صحراوي، انا bon انا نعمل انتم اصحاب برشا. اي، هذيك يعني ال passion نتاعي ال principale نتاع الكرهب. ما عندي حتى شيء كهو، ديما هكايا نحب، انا ديما نتمنى باش نعمل زاد émission نتاع كرهبه، نعمل essai، نولي نوري يعني كيفاش. كان احنا عملنا émission انا نعيطوا لك معنا صوت قبل. البريبشي. البريبشي. البريبشي، اي، هكا نوري ال capacité نتاع ال coffre خضرة شنو الجو هيك. لا تبربيش، تحل لنا شوية ضوات، شوية transmission، شوية جو هكا. Donc بالطبيعة les rubriques نتاعنا كالعاده، juste اليوم ثم rubrique ناقصه. Voilà، احنا هو de toute façon شنو، donc la première partie اللي انتم فيها توا، donc هي c'est les news locales، sujet de la semaine، mais احنا دوك هنا y a pas de news locales معناها pour cette semaine. باش نحكيو اكثر، باش on va dédier le même temps هذاك le sujet de la semaine. فرد وقت باش on va aborder sujet احنا نراوه مهم شويه، وجاي صيف تويكا، جاي شوية خروج وكل، وشوية off-road وكل واحد يحب يعرف شنو الحاجات كيما هكاك. في ال partie 2 donc y aura des news internationales، donc ومعاهم l'essai de la semaine كالعاده. نبداو donc sans plus tarder، ما غير نضيعوا برشا وقت، donc في le sujet de la semaine. Voilà. اللي هو اش قلنا احنا؟ قلنا اليوم on va discuter en fait un sujet اللي راهو هو مهم، هو ال positionnement تاع لادا 4x4. تقول علاش لادا؟ C'est pas de la pub، mais علاش؟ خاطر لادا عندها un problème، انا نقول شنو، ولا une contrainte، هي اللي هي العباد ils arrivent mal à la situer ال paysage crossover 4x4. ما فهموهاش، est-ce que كرهبه قديمه؟ صحيح. Est-ce que 4x4؟ نسالوا ال designer نتاعنا. Pour information، هو يصور بالكدا، donc احنا في émission اخرى on va lancer un petit sujet باش نوريو شوية الخدمة نتاعو اللي هي حاجة مهمة ياسر. ونتصور برشا من اللي يتبعوا فينا عندهم certaines passions. نجم se manifeste نقولوا احنا ويورينا شنو. لوجوا عليه على الفيسبوك. لوجوا عليه على الفيسبوك. تلقاو ايش يعمل. Donc توا احنا هذاك ce sera sujet المرة الجاية. تنجم تعطينا رايك في ال design لادا 4x4؟ Bon، هما يعني conserv يو ال identité نتاعهم، خليو ال design ال classique هذاك. Bon، يعطيهم الصحة كي سهلوا ال accès لل coffre، خاطر قبل ما تعرف كيفاش كان. كان على زوز. كيما ال X5 من الاول. En deux parties، ما راي fixe ال partie هيك اللي فيها توا. تتحل. ال partie اللي فيها les feux arrière وال matricule هيك fixe، يعني تحل دون المال شطر هكا هاو. Déjà الضوات كانوا بالعرض. الضوات كانوا بالعرض. ولاو voilà، ولاو فهمت يعني vertical ال ligne، يعني الكل فهمت يعني هي بيدها. حتى كان تجي تشوف نحكيو على suspension، على transmission، presque كل شيء كيف كيف. ال frein arrière مخدوم بالكدا بالكدا، بدلوا فيه. احنا اليوم باش نكونوا superficiels شوية. احنا خويا ديما نتبرانجيو في ال piscine ات هذوك، وخويا الناس عطيت تقلق باش شنو. Juste اعطينا انت شنو رايك، كيفاش نجموا سمحوا لرواحهم اليوم تو يبيعوا فرد design؟ كيفاش هكا ترى رايك؟ بس كنت تتصور. كيما يعني ديفندر، يعني هكاك. كيما ولا Classe G، Classe G ولا G عاودتها زاد، هذاك لازم نعملوها sujet. Classe G bourgeoisie شوية معناها، intérieur و qualité نتاع بلاستيك. كل même اللي هي قديمة قديمه. اي، مازالت body on frame. ال fermeture نتاع الباب كي تحل وتسكر هي هي. يعمل حس. الصوت نتاع الكوبا اللي تدور. هي هي كدور هذيك، voilà، هي هي. يعطيهم الصحة. يعطيهم الصحة. شو رايك انت؟ سمحت الروح انت باش تقعد موجودة في ال marché. يمكن c'est grâce للناس المثقفين اللي يعرفوا يعني حتى voilà les vrais passionnés اللي يعرفوا القدرات نتاعها وكل شيء، فهمتني؟ يمكن normalement حبت هي. قلت لهم انا راني هكا هكا ما نجمش نزيد نطور اكثر. كما قلنا في شويه. انا هكا، انا هكا ولا خليني. والواش خاطر هي تو efficace en fait، هكا ولا قولك فيها انت على l'efficacité، ما جربتوها en fait. اي voilà. جربنا les deux versions. voilà en fait. والكلاسيك. هي الكلاسيك هذه برك ما فماش معناها. déjà انت عندك اول واحدة جات لتونس، اول واحدة جات officiellement à travers وليسكار اللي انت شريتها، voilà، واللي احنا جربناها. هذيك هي. voilà. في اول فيديو déjà، اول مرة ريتها انا الفيديو نتاعكم، وقتها شفتها الكرهبه وانا حسيت بديت نتغرم بها في ساعه. معناها هو déjà accès الحاجة تعمل franchissement معناها 4 x 4 في تونس صعيب، معناها هي تشري كرهبه عمرها 25 سنة باش تلقاها في 30 25 مليون. خدمه. والا ميكانيك، وعندك مشاكل ميكانيك. voilà. بعد compresseur ومشاكل. وفي الجديد معناها حاجة inaccessible، بالحق في الجديد inaccessible، معناها يلزمك ما نعرفش 150 مليون minimum un vrai baroudeur، فهمت هيك؟ les mêmes performances. voilà. اللي هو تويوتا معناها. اللي هو لاند كروزر، لاند كروزر هذيك 70 series déjà ما تبيعش للشعب، تتبيع كان للداخليه، 150 مليون ولا قداش. لاند كروزر الاخرى 350، لاند كروزر برادو 200، ما فماش. عملت عليها فيديو وحدك. اي هذيك LC 200. فما les pick-up نتاع الخدمه، ارخص حاجة فيهم زاد 60 مليون. شنو عملنا في concurrence في الفيديو؟ في بال anglais. ايه وريتها له. لا بعثها لي. لا باهي بالعكس. لا لا، احنا نشجعوا اي حد يحب il se lance sur du contenu fait حاجة de qualité، c'est très important. ونتصور انتم هذاك علاش حبيتوا surtout على ال qualité contenu اكثر من اي حاجة اخرى. احنا نشجعوا les jeunes بالحق à structurer leur information، اللي يقرا يكمل القرايه، يحاول يكمل القرايه، يعمل une certification، un diplôme، une formation. ولا في ال métier ولا حتى في الخدم، معناها ما لازمش تحقر par exemple électricien ولا mécanicien ولا tourneur ولا معناها هذوما خدم بالحق معناها. فيهم برشا. savoir و doigté، لازم يكون صنايعي. déjà احنا نقولوا له صنايعي. exactement، اللي احنا نعيطوا له صنايعي. c'est un artisan réellement، هكاك هو، c'est de l'artisanat réellement. تفضل. انا قلت لك voilà، انا خاصة انا ما نجمش نخسر وقت على فيديو ال contenu نتاعو كلي ماشي هكا publicitaire اكثر وفارغ وما يعطينيش شنو هو الكرهبه كل شيء، فهمتني؟ هكا على هيك الحق يعجبوني les vidéos برشا برشا. يعطيك الصحة، يعيشك، يعطينا الصحة، احنا ناخذ نعجبوا، c'est bien. لا بالحق هو اسمع، بالحق plaisir خاطر il est très important باش نعرفوا اللي مشيره الاخرى، احنا نعرفوا اللي انتم مشيره الاخرى تتفرجوا. فما feedback positif. فما feedback positif ومن القلب معناها réel، فهمت؟ مش كان like، خاطر like c'est bien mais c'est un truc bleu. اي. ما تفهمش est-ce que like مش assez significatif، مش كيما un fan يقول لك. حتى les commentaires زاد، les commentaires، خاطر ال fan بالحق هو اللي يعطي positif و négatif. كي راه مثلا حويجه يقول لك راه تنجم تعمل فازة فلانيه، ما تبدلش ال concept نتاعك، خليك كيما انت بال contenu، مثلا ريق لنا مثلا ميكرو ولا نبداو نحكي حتى كي مشاكل عندنا تكنيك من الاول وكل، حتى العباد ثم برشا عباد ils se sont manifestés de la bonne manière الحقيقه. فهمت؟ معناها y a des معناها des cas صغار برشا. donc نرجعوا ل les SUV ولا؟ نرجعوا تو، باهي، انا باش ال positionnement نتاعها تو. خلينا نقول له انا حسيلو ال baroudeur inaccessible في تونس، حاجة كما فسرت لك. نشوف هنا في المجلات نلقى الكرهبه هذه في فرنسا وقتها كانت مازلت تتباع سومها 11000 اورو، معناها ارخص من حتى citadine، معناها ياسر رخيصة relativement. ونجي نقرا يقول لك شو اسمه، اي voilà، franchissement hors pair و indestructible، increvable، légende لادا نيفا. شنو هي هذه؟ ما نعرفهاش قلت انا ودرا شنو. وكي ترى منظرها قلت هكا منظرها؟ لا، impossible هذا هو، فهمت؟ شيخ تويوتا ياريس سيدون، شيخ ياريس سيدون. حسيلو بدل رايو. انا عجبني ال concept نتاع هذيك، حاجة كاسحه، وهما كيما قلت انت قبيلي les Russes kamikazes، وهما شنو؟ les Russes pragmatiques، معناها هذه elle est efficace، كيما يقول لك on change pas une équipe qui gagne. هذه راهي elle est efficace، العباد ياسر تحبها، اكثر véhicule russe exporté في التاريخ، donc نخليوها كما هي وما نبدلوش، وهيك هي وتنجح، فهمت؟ داير هما راهو باش نقول لك حاجه، la parenthèse تاع les Russes هي راهو حتى في الصواريخ. اي. très rare وين تسمع صاروخ russe تفرقع مطلوع، déjà عمره لا تفرقع حتى واحد وهو طالع. فهمت؟ وحتى كان il y a des problèmes اخرين، معناها اللي هما الاخرين، معناها des lanceurs اخرين فرانسيس والامريكان، ils ont beaucoup plus beaucoup d'autres problèmes. فهمت؟ شفنا les Challenger série، معناها يظل 4 ولا 5 سنين كل عام يفرقعوا واحد. يطلع في الواد. في التشكيلة bien sûr، اللي هما صارفين عليه برشا فلوس الاخرين. التشكيلة ما نحكيوش على هما ساعه. ليه plus حاجة اخرى، الفازة اللي هما ساعات يوريو les Russes كيفاش مازالوا بالماكينات اللي يدور باليدين، الامريكان بال tactile وكل شيء. معناها ترى اللي الاخر تقدم برشا technologiquement وال Russes مازال بال archaïque، اما ça donne معناها un résultat efficace، ما يلعبش معناها. فهمت معناها؟ par contre هنا au niveau confort، بالحق bon on est pas، c'est pas ça. صحيح. يلزمك تخدم عليها الحكايه. اي ما اسمعني، بالنسبة لل franchissement on n'a pas besoin de voilà. اي ماهيش معمول هذاك. انت تو ال franchissement ما حاجتكش باش تكون confortable. لا، ما احنا نخمو ديما في ال transfert، خاطر انت باش تعمل par exemple تونس توزر، بعد في توزر باش تبدا تفتح في عامل جو. انت لازمك تشري daily، لازمك تشري daily. تمشي قبل بليله. ترقد. هذاك شنو باش تعمل remise à zéro نتاعك بعد، فهمت؟ bon، بعد هنا توا حاجة اخرى احنا اللي ريناها هي زاد l'évolution تاع les 4x4، خاطر Lada Niva en fait هي كانت هي وال Defender وال Classe G كانوا ثلاثة موجودين في العالم. trois dinosaures. معاهم اخرين، mais الاخرين قدموا توا مشاو للي نحكيو نلوجوا فيها. وهي قعدت كيما هي. خاطر احنا en fait توا شنو نراو اللي هما اصلهم صح ستار قبل ولاو يلوجوا باش يوليو ils font la route، اللي هو كيما في ال Range par exemple عملوا suspension pneumatique اللي تتعاود تهبط، فهمت؟ باش هي وقت اللي fait la route تنجم fait la route، donc centre de gravité هابط وفرد وقت عندك ال garde-sol. franchissement garde-sol طالعه. خاطر عملوا comparatif en fait، عملتوا comparatif في اسمها هي وين؟ في عين داموس في بنزرت. بين ال Range وال Lada 4x4. voilà، دخلوهم الزوز للرمل. ال Range هي ال Range Vogue 5 لتر. الاخرانيه. اي الاخرانيه. compresseur. اي 510 chevaux. الالومنيوم الكل هذيك. ال Range Range معناها هيك. بال turn response. طيب كل شيء بالقرب. هذاك فيها هذيك نتاع. وكيفاش وفات الحكاية؟ وفات ال Lada قدت معاها، معناها ما نقولكش غلبتها، ما تنجم تقول حتى غلبتها، خاطر elle est beaucoup plus légère، كي تجي طالع في الرمل تطلع sans problème. الاخرى رزينه راهي توزن 3 طن ولا حاجة هكا، 2 طن 800 هكا. ال accélération نتاعها تخليها تمشي inclinée نحسها. خاطر ياسر قوي الموتور. كي ينزل تمشي inclinée ومن بعديك فزت له قطعه apparemment. تي bon هذاك مش مشكل اما لا فايده عاد. خلي عند ال Range مرة واحدة عايز. Range باهي. هو راهو اسمعني، plus c'est sophistiqué، احنا حكيناه في un des essais اللي هو في ال classeur، اللي هو شنو؟ اللي هو تعرفوا لامدا اللي هو la fiabilité، و plus tu intègres ال système en série، plus باش تضرب في لامدا في الاخر بكل. ال coefficient كبر على الاخر. ال fiabilité totale باش تراها en exponentielle. صحيح، معناها انت تو هما باش غالبين تو في 4. simplicité. لا لا، لامدا واحد. عندك ال levier هو كما كان تنحى ال levier c'est bon. ياسر ساهل. معناها هذاك علاش حتى franchissement au cas où عندك مشكل sur place نجم تحل une partie من المشكل. عملت لنا برشا مشاكل، عملت لنا surchauffe وكل شيء نجمنا نصلحه واحنا في بقعة بعيدة وحدنا، فهمت؟ لا، لازم تفسرها المشكله، مش المشكلة من الكرهبه معناها surchauffe، مشكلة اخرى هي فيها، هي الكرهبه معناها l'état original نتاعها ما فيها حتى option، لا climatiseur لا poste لا حتى شيء، fermeture centrale ما فيها شيء. هذيك هي 2016. باهي، ال propriétaire اللي بيعها لي ليانا اللي قبلي انا ركب لها compresseur، وقال لي هو كي بيعها لي، يعطيه الصحة السيد حسيب، ال compresseur ما ركبش مليح، ركب ملحوم في ال bloc moteur وقعدت ال vibration وقت support. نحب ال support في ال bloc. ال bloc moteur. كيفاش يعني؟ هذه émission كامله. شو اجي نقول لك، فما fixation نتاع ال support هذاك نتاعها اللي تشري من الدار، هو خذا les mesures، عمل support وحده، voilà، identique. mécano soudé وحده. ال fixation voilà، soudé وحده. معناها هو مصنوع mécano. fer plat و fer en aile هكوما كل شيء. عمل البولونات، حط بولونات عاديين بلاش frein، serrage مش حاجه، كل شيء. عمل tendeur باش يكبس ال courroie. ال tendeur هذاك سريع على الاخر، فهمتني؟ ديما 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 بعد كي بعد فما l'huile moteur خرج من وراه، l'huile moteur الكل. فما كي jeu صغير. وال pompe à eau ترخف، ما عادش قويه، voilà هيك. واضح. عملت واضح واضح. يعطيكم الصحة على ال intervention اليوم. فهمت؟ نتعداو تاع la partie 2. Donc أيوة. À tout de في la suite. partie 2, donc on retrouve un peu les news internationaux كما قلنا و l'essai de la semaine اللي هو نيسان كاشكاي. Exactement. Voilà. Ok. Allez, à plus. À tous.